يعيش البعير في الشتاء ويسقط المطر بالصحراء. لا. ما احلى النصب وانطيك واقول اشرب تهني، لو خاط استكان الشاي يم اطرب على الرنه. لا لا لا. اخويا الشاطر، سويت لك ريوق قبل الامتحان حتى تصير ذكي. شتريق عمي؟ اكلت الكتاب اكل حتى شبعت. اي بعد احسن، انا هم قلت اتريق بمكانك. تريق الف عافية، ليش لا؟ وداعتك الا امزق الازئله تمزق، بس من رخصتك. هذا مو قال انا ما اريد. مبروك عليك، مبروك مبروك بنت الحلال، حلوة وأصيلة، حلوة ترضى بحصيرة، حلوة حلوة وأصيلة، حلوة ترضى. هلا هلا مصطفى، بشر جاوبت؟ لا تخاف، جاوبت. ممتاز، تعال جاوبني على الأسئلة لأن ريقتك ريوق زين. okay، شنو جمع كلمة حليب؟ صندوق حليب. شنو؟ زين، شنو جمع كلمة سكر؟ قونية السكر. حرامات الريوق اللي ريقته لك الصبح. زين، شنو جمع كلمة حياة؟ حياة. اي حياة بابا، حياة، ألف رحمة على الحياة. أقول لك ترى تخبصتني، هاك هذا الأكل بمكان الريوق اللي تريقته الصبح. مع الأسف عليك، ايش قد قلت لك لا تضيع فرصة الدور الثاني، لأنه هذا مستقبلك، بس شو أسوي لك؟ كل شيء ما يفيد وياك. خوش حكي احنا نحكي.